السلام عليكم اعزائي المشاهدين، كيف لاباس عليكم؟ مزيانين بخير على خير، نتمنىكم تكونوا بخير. نهار جديد، vlog جديد، روتين جديد. المهم كلشي نتمنى يعجبكم هذا النهار وهذا الفيديو هذا، ودعمونا بالاشتراكات واللايكات وال partage والتعليق جات على خاطركم ولا عجبتكم المحتوى. المهم اول حاجة البنات غنخمل الصالون، صالون متواضع جدا. المهم غنخملو ونمشي معكم للكوزينه ان شاء الله يا ربي. ايوا صافي نعمل واحد الغدا من ياسمين خفيف وظريف بالزربه، داكشي بالزربه نتوما عارفين. ايوا نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. انا جيت الحدقه، انا جيت. المهم اول حاجة نعمل واحد الموسيقى، شوية الموسيقى الله ما يجينيش فيها الطبع. المهم نعملها تسريع باش ما يبقاش الصوت. يلا بقاو معنا. صافي دابا جاتوني مساحت الغبرة ومساحت عاود هذا السداري وكريشه. ايوا قلبت ما كانوش عندي هيدا، عرفت كيفاش كانوا عندي؟ كانوا عندي هاد الجويجات هادو، كانوا عندي رافينات هذيك البلايص هذاك، حيدتهم مع السخان حيت ملي كيكون البرد كنشعلو، مرة كنشعلو هذا الضو، مرة كنشعلو هذاك ديال البوطه. صافي رجعنا هاد الصالون صغيور، صالون متواضع كيقولوا. شوفوا الجو اليوم البنات كيف صباح لنا، شوفوا الشتيوه تبارك الله. شوفوا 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 شفتوا الجو، شوف اختكم في عيشه لا شميشه لا حتى حاجة، ها دايما الجو هيدا ما تخرج شميشه تيشري لنا الله. وصافي دابا نمشي للكوزينه عاوتاني. المهم غنشطب هنايا، غنمشي للكوزينه هنايا. مسحت بلازما، مسحت كلشي. ايوا صافي البنات، شعلت هاد الشميمعات هادو، نعملوا الطاقة الايجابية يا اختي يا اختي. تلقى شوية د الرويحه في الدار، المهم شوية د الطاقة الايجابية كيف خصكم. ايوا صافي دابا شطات من هنايا، دابا نمشي للكوزينه يا اختي. الكوزينة مسحت هادو، هادشي المغربي يا اختي، مسحت بهاد المسه كاملة، مسحتها. كرهت هاد المسه، كرهتها، مكرهتش هيدا شي وحده في البياض. دابا هذا الشيء ملصق في الحيط، نتوما كتشوفوها ملصقه في الحيط. شوف عندنا كيف تعمل، نتوما عارفين اوروبا كلشي كاين، كيلصقوها وكيخليوها. ايوا بقاو معنا العيالات المشاهدين ديالنا، نمشيو للكوزينه. شوف الكوزينة كشنيا كتقول انا بالله وشراع اخوتي. دابا نرجع 5 5. ايوا صافي هنايا البنات، غنمشي للكوزينه. اول حاجة نخمل هاد الطابله، نقلبها وغنخمل هذيك، حيت هذيك كانت عندي برا محطوطة مع الشتا. دابا نتوما عارفين الجو الريح والشتا، دخلتها تما حطيتها، كنحط فيها بعض الحاجات القرابين، البصله وديك البطاطا كانت عندي محطوطة برا عاوتاني، دخلتها وكنحط دابا كلشي فيها، العصير قريب، المهم داكشي الفطور اللي ما كيتحتاجش الثلاجة كنحطو تمايا. دابا سخرت الثلاجة، كنمشي نسخن ان شاء الله يا ربي. المهم نفضت ديك الشلاله، عملت هنايا الشوكولاط العسل، المهم بعد ماشي خليتهم قرابين على حسب الطابله، mais كنبغي كنجبدهم. صافي هنايا عندك خبز توستادا كما كتشوفوا. المهم الحاجات اللي كتنكل غنحيد بالعاد بلاستيك تما، وبعض الحاجات كتبقى كتحشى تمايا. صافي المهم غنخمل هاد البلاكار هادي، نقولوا البلاكار. المهم صراحة كتهز اللي كنعمل فروطه، كنعمل كلشي تمايا. ايوا صافي البنات، هنايا انا نجمع كلشي مع الطابله هادي. هادي واحد مقلة الصينية، واحد الصديقة ديالي كنت جبتها لها تعديها، كنت ملي سافرت نسودي لا جبتها لها وشي حاجة اخرى. المهم عاد جيت ديهم ان شاء الله. المهم خباتهم لها تمايا نتاحت، اصلا عندي هذيك خاوية البلاصة هذيك. وصافي دابا نخوي هاد الطابله ونعمل لها لاخيه الجافيل، جافيل ولا خيش كيجيو من بعضهم. المهم عن المسحة ابيض نتوما عارفيناه كيف كيرجع. هادوك الستريبات اللي كيجيو فوق الطابله هادوك عربيهم مع شي couleur اخر، نصحوني شنو couleur غنشري. شفت هادوك في Primark في ال rose اللي كيتباعوا، ما عرفتش واش نشري داك ال rose ولا لا. هادو اللي حطيتهم فوق l'ornier نتوما شفتو حطيتهم حدا العجانه. صافي هنايا يعني ملسه، قولوا لي شنو couleur خصني نشري. صافي غنرش، نتوما كتشوفوا كنرش الصابون ولا ومهم غنمسح الطابله ديالي وغنقلبها. انا راه عملت الفيديو وما تصورليش حيت التليفون عمر لي وحسب كيصور في الاخر ما جبرتش كيصور. المهم يتقطع هنا شوية، ما يتكملش. وصافي غنمسح الطابله ديالي مزيان البنات ونعاودها ونقلبها ندورها هيدا، ونعمل عليها ديك الكراسة ونمشي نسيق الارض. ما عارفين الجلاج يوميا خصكم تسيقوه. وصافي وتا ديك الحوايج نتوما كتشوفوا كيتوسخوا صراحة الاخيه كتخرج كلشي. وكتشوفوا بعض المرات كترجع صافرة، غير رشت لها الاخيه صافي كترجع بيضة. ايوا صافي نتوما كتشوفوا دابا فيديو عايد المعينات ديالي. دابا نعمل شوية البطاطا ياسمين في fryer، يعني نروح شوية الخميره شوية بالزربه، خفيف عندي سباكيتي وفيها مليحة. ياكل شوية زيت العود رز المائدة، يعني راح شوية نقلي هنا الزيت. انا اختي زيت رالي خلطتو كازيلي كي صور التليفون عمر لي ووقف لي. المهم خلطت، عملت زويته وعملت السحتار، وانتوما لا عندكم عملوها حتى هي بودره. صافي غنعملها هنايا ونعملها طيب. غنحني لا غنحني لا ما نعملها شي شحال نعملها بالوقت، نعملها وقت بزاف ماشي مشكل. شحال عندي هنايا 200، نعملو 160 باش طيب على راحتها. شو كتوسخات عاد دابا الغبرة، شوف ما مسحتهاش. صافي دابا نخليوها طيب. المهم غسلت المعينات ديالي نشوفو. المهم مسحت الطابله دابا سياق الارض وصافي انا ساليت، رجعتهم بلاصتهم. غرفت ياسمين جات دابا. المهم البطاطا توجد، حنا نشوفوها. ها نتوما كتشوفوا بدات كتحمر، شوفوا هي سخونة، شفتوها هي طابت، خليها شوية تحمر ونحطها لها. المهم هذا ما نقول لكم. ايوا صافي البنات، هنا الفيديو ديالنا كيتسالى. عملت لكم هاد الصورة باش نقول لكم هنا الفيديو ديالنا كيتسالى. نتمنى يعجبكم وتدعمونا بالاشتراكات واللايكات وال partage مع العائلة والاصدقاء والاحباب. ايوا نتلاقاو فيديو قادم ان شاء الله يا ربي. الى اللقاء، وشكرا بزاف على المشاهدة ديالكم، على اللايكات ديالكم. واخا ما تعملوش ال like ماشي مشكل. ايوا نتلاقاو فيديو قادم، bye. الى فيديو ما نغيبش عليكم، ما نطولش عليكم بزاف.